السلام عليكم. اليوم غادي نحضروا الروز بسمتي بالكبده تاع الدجاج. كيفاش تخلي الروز تاعك يخرج على حبه، ما يتعجن ما يجي يابس؟ يلا بقاي معايا شاهدي الفيديو. جيبي هذا الكاس تعبري به زوج كيسان تاع روز. من بعد تجيبي الماء وتغسليه مليح، ضروري تغسليه واحد زوج غسلات ولا ثلاث غسلات هكا باش تقري له هذيك المادة تاع النشا اللي فيه. بعد ما غسلته مليح حطيت عليه الماء ونخليه على جهة لمدة ربع ساعة حتى نصف ساعة. الماء ما يكون لا ساخن لا دافئ، يكون عادي من الحنفية. نروح نجيب المرميطه تاعي ونحط لها شوية هذا شحم تاع اللحم اللي كان عندي، كنت ذوبته وخليته نقلي به. هنا درت، الا كان عندك السمن ديري، الا كان عندك زبدة ديري، خلطي بين السمن والزيت. قطعت بصله الى قطع صغيرة وزدت لها شوربة vermicelle. هذه الشوربة لازم يعني تخلي اللون تاعها doré اسمر، فهمتيني؟ خليتها تقلى على جهة وحذاري تحرقيها. هنا نجيب العبر تاع الماء اللي غادي نحطه في الروز، ديري ربع كيسان. شوفي في كل كاس تاع روز بسمتي حطي زوج كيسان، يعني حنا رانا دايرين زوج كيسان تاع بسمتي. وهنا غادي ندير ربع كيسان تاع ماء وندير حساب بلي ندير ال vermicelle تاني تشرب. هنا نجيب الكبده تاعي بعد ما كنت قلعت الشوربة vermicelle والبصل على جهة، جبت الكبده تاع الدجاج وغادي نقليها مع مغرف تاع طماطم مصبره، وديري مغرف صغيرة ولا ربع مغرف صغيرة تاع كبابه مطحونه في الكبده تاع الدجاج، صح تعطي ذوق رائع. هنا كما كتشوفي بعد ما قليت الكبده والطوماطيس، هنا زدت الشوربة vermicelle مع البصل، وزدت الروز بسمتي والملح والفلفل الاسود. وهنا تقدري تزيدي شوية كركم اذا بغيتي اللون تاعه يروح للصفر، هكا اللون اصفر. هذا الماء اللي قلت لكم غليته زدت له sachet تاع جامبو، يعني جامبو تاع الدجاج، خرج بزاف بنينه معاه. هنا كما كنتم تشوفوا حطيته كامل. وهنا في الطياب تاعها شوفي نقصي للنار شغل بيطفيها، نقصي لها غير شغل بيتطفى صاي، وخليها مبلع عليها 20 دقيقة حتى نصف ساعة وهو يطيب على ديك النار الهادئة جدا صاي. من بعد مرور نصف ساعة طفي عليها بلا ما تحلي البلاع، زيديها نصف ساعة اخرى بلا ما تحلي البلاع، ومن مورا هذيك النصف ساعة حلي وتتحصلي على هذا الروز بسمتي اللي يكون على حبه وما يجي لا معجن ولا ثقيل ولا يجي يابس، يقعد لك الغدوه من داك ويقعد هكا طري. فنصحك باش تجربيها وتردي عليا في التعليقات. ما تنساوناش like و abonner و partage وتابعوني في الانستغرام شيف خوخه. bye.